السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، والصلاة والسلام على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبايبي، النهاردة هنعمل مع بعض الجاكيت الظريف دوت. غرزة سهلة جدا وبسيطة، غرزة عمود بلفة. هنيجي بالتفاصيل، هنعرف ازاي نعملها. مقاسات كلها من سن مواليد لغاية 14 سنة، هتلاقوها في صندوق الوصف تحت، حطها لكم. ان شاء الله تابعوا معايا الفيديو خطوة بخطوة، هتقدري توصلي للنتيجة الممتازة دي، مع طبعا الجنار والمرد بتاع الجاكيت هنعمله مع بعض بطريقة سهلة برضو بسيطة، وخطوات معاكي هتفهميها كويس جدا. زي ما قلت السن المناسب للجاكيت من سن 6 شهور ل 12 شهر. تمام. طبعا حسب المقاس بالسنتيمتر برضو بتقيسيه مع عدد السلاسل اللي انا عاملاها. تمام. تابعوا مع بعض الفيديو معايا بالخطوات، تقدري توصلي للنتيجة الهايلة دي. سهلة جدا وبسيطة، ويلا بينا مع بعض نتابع فيديو النهاردة. هنبدأ مع بعض بخيط متوسط السمك إليزا كوتون جولد وإبرة رقم 4. تمام. اللي عايز يقلل الإبرة يا جماعة يقللها. بعمل 44 غرزة سلسلة. تمام بالشكل ده. بمشي على طول الخط ب44. دايما ايدك في السلسلة بتبقى مريحة، مش ضيقة معاكي وانت بتشتغلي كده براحة. بصوا يعني ما تبقاش ضيقة جامد، لان دي بداية الشغل بتاعنا، مش عايزينها تبقى ضيقة لانك هتتعبك جدا وانت بتعملي بقية الغرز. فهنعمل 44 غرزة سلسلة نرجع لكم. خلصت ال44 وبعدين باجي هنا في ظهر الغرزة من ورا، بسيب الغرزة الأولانية طبعا وبدخل في الغرزة دي التانية، بعمل غرزة حشو من ورا. تمام بالشكل ده. باجي على الغرز من ورا في ظهر الغرزة بالشكل ده. وش الغرزة اهو، هنا الضلعين دول اللي عاملين زي حرف الفي، وظهر الغرزة بالشكل ده. باخد غرز الحشو في الغرزة اللي ورا، بشتغل على طول الشغل بتاعي. عشان كده بقول لكم بالراحه وانتوا بتشتغلوا، ما تبقاش ضيقه، علشان انا لما اجي اشتغل غرز الحشو تبقى بالشكل ده انسيابيه. تمام. ما تضايقنيش وانا بشتغل. بكمل انا غرز الحشو كلها وارجع لكم تاني. كده عملنا غرزه الحشو بتاعتنا. وقبل ما ننتقل للدور اللي وراه لازم تعدي غرز الحشو من فوق هنا يبقوا مظبوطين على قد العدد اللي احنا بنعمله من التقسيمات، علشان مهمة جدا في السطر الجاي التقسيمات بتاعتنا. تمام. بعد 1 2 3. ممكن تعمليها بالشكل ده وتلفي، او تلفي الشغل بالشكل ده وتطلعي بعدد السلاسل. تمام. وبعدين في نفس المكان هنا بدخل في الغرزة دي وبعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود. والجزء ده من الشغل وبداية الجزء ده في اول الجاكيت بيعمل لنا ايه؟ بيعمل لنا تظبيط حادة السبعة اللي احنا بنشتغلها. يعني ده علشان جاكيت 7، فبعمل البداية بالشكل ده بحيث يديني انحناءة شكل السبعة في بداية الجاكيت. فبعد كده كل خطوة معانا بترتب عليها السبعة دي مقاسها قد ايه، وانت بتحدديها وانت نازلة بيها. يعني كل ما تعملي الشكل بالشكل ده، بداية بالشكل ده، كل ما تطلعي هتزيد معاكي مسافة السبعة اللي انت عاملاها لغاية لما توصلي للمقاس اللي انت عايزاه في السبعة بتاعة الجاكيت. ساعتها تبدأي تعملي ودي بتبقى تقريبا يعني قبل حردة الإبط بشوية صغيرين يعني. تمام. وطبعا دي حاجة شخصية، انت عايزة توسعيها عايزة تضايقيها براحتك. بعمل في الغرزة اللي وراها بسيبها وبدخل في الغرزة اللي وراها وبعمل حرف الفي، سلسلة عمود سلسلة في نفس المكان، عمود تاني. تمام. وبعدين باخد سلسلة وباجي هنا بسيب واحدة وباجي في التانية وبعمل عمود بلفة، 2 عمود بلفة. لو انا بشتغل بسرعة زي ما بيقولوا بنات
بيقولوا في بنت قالت لي بتشتغلي بسرعة، ففي ترس عندك في الفيديو ممكن تشيلي الصوت وتروحي عاملة كتم للصوت او موطية الصوت ومشغلة السرعة بطئها شوية يعني. تمام. بعمل سلسلة تاني وبدخل بسيب واحدة وادخل في الغرزة اللي وراها وبعمل عمود، كمان عمود وراها بلفة، عمود تالت. تمام كده عملت اتنين وحدتين من 3 عواميد، وسلاسل عملت 1 2 3 4 5 6 7 8، عملت غرزة يبقى كده 9. جه هنا في الغرزة اللي وراها بعمل حرف الفي وسلسلة عمود سلسلة عمود. تمام. يبقى انا عملت كده. دي تحت الكم، خلي بالنا اللي احنا تقسيمة الكم دي اول كم. نيجي هنا للظهر بنعمل سلسلة وبسيب غرزة وبدخل في الغرزة التانية واعمل عمود 2 عمود في كل سلسلة عمود 3 عمود، بعدين سلسلة معلش الخيط شربك شوية، بعدين بسيب غرزة وبقفل في الغرزة اللي وراها العمود بتاعي مجموعة من 3 عواميد، وبعدين سلسلة بسيب غرزة وادخل في الغرزة التانية 2 3 سلسلة، بعمل سلسلة وبعمل واحدة تانية 1 وادخل في التانية هنا بعمل 3 عمود بلفة في 3 غرز حشو. تمام. سلسلة وهي بعدهم 1 2 3 4. تمام. باجي هنا وبعمل اسيب غرزة، اعمل غرزة حرف الفي، سلسلة بالشكل ده. تمام. في نفس المكان. وادي الظهر بتاعنا عملناه من 4 وحدات بكم غرزة 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 19 دي. تمام. بقى ان هي 17 هنا وغرزة اللي قبل بتاع 17 غرزة يعني. تمام. بنيجي هنا بنعمل غرزة وباجي اسيب واحدة وادخل في التانية واعمل عمود 2 عمود عمود 2 عمود في الغرزة اللي وراها 3 عمود، وبعدين سلسلة باجي اسيب عمود سلسلة اللي هي غرزة حشو قصدي، وبعمل عمود 2 عمود 3 عمود، بعمل سلسلة باجي اخد الغرزة بتاعتنا وبعمل اسيب غرزة حشو واجي في التانية هنا وبعمل حرف الفي عمود سلسلة عمود في نفس المكان. تمام. وبعدين بعمل غرزة باجي هنا في الغرزة الاخرانية اهي بعمل عمود 2 عمود 3 عمود 4 عمود. تمام. احنا قلنا اللي دي ايه التقسيمة بتاعتنا اهي علشان الجاكيت هيطلع ب7. تمام. بالشكل ده شايفين تقسيمة لفة التقسيمة بتاعت الشغل بتاعنا. تمام. بنت تقسيمة الاول صف بنبدأ نطلع بالصف التاني وبطلع 1 2 3 بلف الشغل. هنطلع زي ما بدأنا الصف اللي فات، لفينا الشغل كده وطلعنا بالسلاسل. لازم تثبتي الغرزة زي ما بتبدأي شغلك 2 3. باخد الخيط وفي هنا اول غرزة بين الغرزتين دول بدخل هنا وبعمل 3 عمود 2 3. تمام. وبعدين باخد سلسلة
وبين الوحدة هنا والوحدة دي بدخل هنا في سلسلة، بدخل اعمل 3، 1 2 3. بعمل سلسلة وباجي هنا في غرزة حرف الفي وبعمل عمود سلسلة عمود، تمام. وبعدين غرزة سلسلة وباجي هنا في مكان هنا زي ما عملت في الجزء ده، بعمل عمود 2 عمود 3 عمود، وبعدين سلسلة في الفراغ هنا ال3 سلاسل، سوري السلسلة اللي في النص بعمل 3 عمود، سلسلة ال3 اللي وراهم هنا بعمل 3 عمود، سلسلة. باجي هنا عند حرف الفي التاني وبدخل اعمل حرف سلسلة عمود، سوري عمود سلسلة عمود، تمام. ادي الشكل بتاع التاني. وبعدين سلسلة بدخل في الفراغ الاولاني هنا وبعمل 3 عمود، الفراغ التاني 3 عمود، والفراغ التالت هنا 3 عمود. بسرع شوية علشان هي الغرز مفيش جديد، همشي مسافة السطر كله بالشكل ده. في الفراغات اللي هي السلاسل اللي عملناها بدخل فيها السطر التاني وبعمل عواميد، تمام. سلسلة بدخل حرف الفي وبعمل عمود، عمود سلسلة عمود سلسلة والفراغ، بعدين سلسلة، بعمل بالشكل ده 3 سلسلة 3 سلسلة. باجي هنا حرف الفي الأول بعمل عمود سلسلة عمود في نفس المكان، وبعدين سلسلة باجي في الفراغ ده بعمل 3 وبعدين سلسلة باجي 1 2 في التالتة هنا بعمل 3 عمود، 1 2 3. وفي العمود الأخراني هنا بعمل سلسلة الرابعة، تمام بالشكل ده. اهو هي نازل، واخدين بالنا نازلة ب7 اهي الانسيابية بتاعتها، كل ما بتنزلي كل ما بتعمل ايه ال7 بتبان اكتر معاكي بتاعت الجاكيت، تمام كده. هنبدأ الدور اللي وراه، وبنيجي هنا في الدور ده بنطلع هنلف زي ما اتعودنا 1 2 3 وبنيجي 4، بناخد الخيط وبندخل في الفراغ ده على طول، مش بنزود قدام،
تمام. السطر ده مش هنزود قدام، 2 3 تمام. وبعدين سلسلة، وبعدين ندخل في الغرزة اللي وراها، 1 2 3 تمام. وبعدين سلسلة، بدخل في الحرف الفي وبدخل عمود سلسلة عمود تمام. وبعدين سلسلة، بدخل في اللي وراها وبعمل 3 3 وبعدين سلسلة واللي وراها كمان. هنمشي بالسطر للآخر عادي زي ما احنا عملنا السطر كله قبل كده. دلوقتي زي ما انتوا شايفين بداية السطر هي اللي بتفرق معانا في الغرزة، يعني اللي احنا بنعملها زي كل مرة 3 عواميد عادي في الفراغات، بس هي البداية علشان الجاكيت صدر الجاكيت نعمل غرزة وندخل في حرف الفي تمام. مش هطول عليك واكمل انا بنفس الطريقة دي كل الغرز لغاية لما اجي اخر جزء في الغرز. هوريكم ايه زي ما بدأنا مع بعض ننهي الايه السطر مع بعض تمام. اكمل انا ادي الشكل بتاعي بتاع السطر اللي وراه اهي. همشي بطول السطر بالشكل ده تمام كده. بس وصلنا لاخر السطر، وعايزه اوريكم اخر السطر. عملنا سلسله وجينا هنا اهو في بين ال3 عواميد، العمود الاخراني عملنا عمود بلف، وبعدين لفينا الشغل عشان الدور الجديد ونطلع 1 2 3. هنا بقى جينا في الفراغ هنا وعملنا عملنا 3 عمود تمام. سلسلة وعملنا بالشكل ده 3 سلسلة و3 تاني 3 اهي. هنا 2 عملناهم، وبعد هنا 3 جينا هنا عملنا سلسلة ودخلنا في حرف الفي واشتغلناها بالشكل ده، سلسلة وبعدين 3 في الفراغات برضو اللي هو السلاسل اهي. اهو السطر ماشي، الساعة بتاعتنا ماشية. اكمل انا غرزة سلسلة وبكمل الظهر بتاعي 3 سلسلة 3 لغاية الآخر عادي. بنمشي بالطريقة دي زي ما متعودين اهي في كل الفراغات، بنعمل 3 في كل السلاسل. وبعدين باجي برضو قبل حرف الفي هنا بعمل 3 بتوعي 2 3 سلسلة، وحرف الفي هنا بدخل بعمل عمود سلسلة عمود تمام. زي ما انتوا شايفين بيوسع معانا الايه الجاكيت معانا، بيوسع من الكمام وبيوسع وبيزيد تزايد، وكمان الاتجاه بتاع الجاكيت السبعة بيبقى بيديكي انسيابية بالشكل ده. اكمل انا السطر بتاعي وهرجع لكم تاني. وزي ما بدأت ب4 هنا بنهي السطر بتاعي بسلسلة، وفي الجزء ده بعمل 4 بالشكل ده 3 4 كده. السطر انتهى بتاعي تمام. انتوا شايفين
تمام. سهل جدا وبسيط وسريع جدا ومبياخدش خيط ومبياخدش وقت معاكي، لان طبعا المقاس صغير. فهنكمل مع بعض الدور اللي وراه، السطر الجديد، و استخدم الخيط بالشكل ده، نلف الخيط ونطلع 1 2 3 4، باخد الخيط وباجي هنا بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، سلسلة، باجي هنا كمان باخد عمود، 2 عمود، 3 عمود، سلسلة، باخد الخيط هنا بطلع ب3، نفس الايه اللي انا بعمله كل مرة، وبعدين سلسلة وبدخل اعمل غرزة حرف الفي بالشكل ده. تمام. بعدين سلسلة وجنبيها هنا بدخل اعمل 3، 2، بكمل انا السطر بتاعي كله بالشكل ده وهرجع لكم تاني. جينا هنا نهاية السطر بتاعي، وزي ما عملت في الاول عملت سلسلة وجيت هنا عملت عمود بلف الشغل، بدخل اعمل 1 2 3 وباخد الخيط، وفي الفراغ هنا بعمل عمود، 2 عمود، 3 عمود، سلسلة، بدخل بقى في الفراغات بالشكل ده لغاية لما اوصل لحرف الفي. بالشكل ده سلسلة، بعدين ندخل في حرف الفي كده ونكمل السطر زي ما انتوا شايفين. تمام. ادي السطر بتاعي هكمله الناحية التانية. تمام. بنكمل كده لغاية كده، هكمل السطر وبرجع لكم تاني. انا كده عملت الصدر بتاعي، وهبدأ دلوقتي اعمل التقسيمات بتاعة الكمام. فهبدأ بالسطر اللي عليه الدور كده اهو، وهشتغل 4، هلف الشغل زي ما متعودة واطلع 1 2 3 4، باخد الخيط وبدخل في الفراغ هنا وبعمل ال3 بتوعي. تمام. وبعدين سلسلة بعمل 3 تاني في الفراغ اللي وراه. تمام. سلسلة و3. تمام. هعمل سلسلة واكمل لغاية حرف الفي. وصلت بالسطر الجديد للغرزة اللي قبل حرف الفي، ودخلت فيها وعملت عمود، 2 عمود، 3 عمود. تمام. بعدين سلسلة، جيت هنا على الناحية التانية اللي هي كم بالشكل ده، على حرف الفي هنا، سبت ده الناحية دي وسبت حرف الفي وجيت جنبيها هنا وعملت عمود بلفة، 2 3. تمام. سلسلة، وهمشي على كل السطر بتاع الوحدات بتاع 3 عمود، اكمل كده لغاية ما اوصل للجزء التاني من ايه، من الجاكيت اللي هو الكم من الناحية التانية، 2 3.
تمام. هكمل انا الجزء دوت لغاية الاخر لما اوصل للركن هنا، وهرجع لكم تاني. وصلت الناحية التانية من من غرزة الكم، من تقسيمة الكم، وهدخل في قبل غرزة حرف الفي هدخل بالشكل ده، وهعمل 3 عمود زي الناحية التانية بالظبط، وبعدين سلسلة، وخدت الكم، سبت كل ده وخدته الناحية دي، وبعديه حرف الفي اهو، بعديه هنا عملت 3 عمود في الفراغ السلسلة، وكملت لغاية الاخر بالشكل ده بنفس نظامنا اللي احنا بنمشي بيه. 3 سلسلة، 3. يا جماعة لو انا سريعة شوية عشان الغرزة سهلة، بس لو حابين كمان تبطئوا عن كده وتشتغلوا ابطأ من كده، الترسل على في الموبايل بتاعكو على جنب في الفيديو هتلاقوا تبطيء سرعة التشغيل، وتبطئوا بالسرعة اللي انتوا عايزين، عشان انا في ناس كلمتني موضوع السرعة ده، فدي حاجة اقولها لكم يعني. وبعد كده جبت الخيط في الاخر ودخلت في فوق العمود هنا بين التلاتة والعمود الاخراني، وعملت عمود بلفة. تمام. بقى كده عملت تقسيمة الصدر خلاص كده بتاعت الجاكيت، وعملته الجاكيت اللي هو لغاية الوسط مثلا كده اهو. طبعا احنا بيبقى عندنا مقاسات الظهر ومقاسات دوران الابط، الجزء دوت بيبقى عندك انتي واخداه، الدوران ده الجزء ده واخداه وانتي عارفاه، فبتوصلي لمرحلة الدوران هنا مظبوطة. ولو المسافة بين الكتف وتحت الإبط الجزء دوت عند الصدر هنا، مسافة الصدر هنا لغاية عند الإبط مسافة مظبوطة عندك، وده المقاس المظبوط بتاعك، فانتي خلاص كده بتستغني عن الطول كده، يبقى الطول انتي المناسب بتاعك. ولو دوران الصدر هنا ضيق، يعني المنطقة دي ضيقة او الكم ضيق عايز يتوسع، فانت بتزودي عدد السلاسل الموجودة هنا، بدل ما تبقى واحدة ممكن تبقى 2 أو 3 أو 4 زي ما انت عايزة، بحيث يكون الدوران الصدر عندك هنا مظبوط ومسافة مظبوطة. كمان انا عندي الخيط دوت خيط لكرة، في نسبة لكرة، فمش قطن 100% طبعا، فبيمط معاكي زي ما انتوا شايفين، بيمط طول وبيمط عرض، فهيدي معاكي راحة. بعد كده لو كان اللي بيستخدم القطن بتاع ليزا، فالقطن فيه لمعة وفيه لكرة زي ما انتوا شايفين. تمام. فبيريح معاكي في الشغل. طبعا الافضل ان انت تعمليه صوف للشتاء طبعا، وللصيف بتبقى جاكيت كات او جاكيت عادي زي ما انت عايزه تعمليه، جاكيت بكم خفيف خريفي كده بإليزا. تمام. انا كده خلصت الصدر بتاعي المفروض، وببدأ بعد كده اعمل الجاكيت، بقية الجاكيت بالطول المناسب اللي بيناسب كل طفل. طبعا مش كل طفل، حتى لو عديتك المقاسات، في ناس كتير قالت لي لازم تبدأي تقولي المقاسات، فانا المجرد ان انا قلت مقاس مثلا 44 غرزة السلسلة، قالت لي بناء عن ايه تقولي ال 44؟ فبقول لكم يا جماعة المقاسات دي مش ثابتة، المقاسات اللي انا بقولها دي مش ثابتة لكل الاطفال زي ما هي، لا، في مقاس 3 شهور بس بسم الله ما شاء الله 6 شهور هو اللي يلبسه، وفي مقاس 3 شهور المقاس ده اللي انا عاملاه واسع عليه، او 12 شهر دوت المقاس ده كبير عليه، فممكن يكون رفيع شويه، ممكن يكون سمين شويه. فيا جماعه المقاسات تختلف كمان، لازم مجمع المقاسات. وقلت لكم قبل كده في فيديوهات اللي انا عملت عليها الصدر المربع، كلمتكم وقلت لكم ان جنب المقاس بالغرز لازم مقاس بالسنتيمتر المربع. وزي ما قلت لها الاخت اللي كانت مكلماني على الموضوع المقاسات، انا عامله شرح للمقاسات بتاعه الجاكيت من سن مواليد لغايه سن 14 سنه، كل مقاس بالفيديو. تمام.
يعني مقاساته بالسنتيمتر وبعدد السلاسل وكمان بالفيديو. والمقاسات اللي انا حاطاها في الفيديوهات مش ثابته ومش هي ديت خلاص هي دي تعملي بيها، لا، انا بديك الفكره وبديك مقاس الثابت العالمي اللي الناس كلها بتبقى مكتوب والناس كلها عارفاه، وانت بتحدديه برضو حسب وزن الطفل عندك وحجمه. تمام؟ ان شاء الله يكون مع بعض الفكره وصلت، ونكمل مع بعض ان شاء الله بقيه الجاكيت. بكده احنا خلصنا جسم الجاكيت بكل تفاصيله خطوة بخطوة، عملناه مع بعض. فاضل بقى المرد اللي هو الجزء اللي بيبقى من هنا من قدام اللي بتحط فيه الزراير وبيتقفل، وبيبقى كمان الكمر من تحت اللي هو الجزء دوت. والكمام هنعملها ان شاء الله لو حابين هنعملها بلون تاني تغيير شوية كده كشكل يعني. الكمام والمرد هعملهم بايه بشكل تاني بلون تاني. تمام؟ هنيجي نعمل احنا بعد كده المرد، بس هنبقى الجزء ده هننزله فيديو، والجزء بتاع المرد والكمر من تحت والمردات من فوق والكمام هننزلها فيديو تاني. تمام؟ عشان في مفاجأة للكمام بشكل والكمر هنعمله بطريقة ظريفة جدا بحيث ان يديكي شكل ورونق حلو قوي. تمام؟ انتبهوا معايا باذن الله الجزء التاني من الفيديو عشان نكمل ونشطب الجاكيت.